محمد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر وصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر صدق اللہ العلی العظیم۔ آج کی مجلس عزا بسلسلہ اصالِ ثواب جناب سید سعدن شاہ صاحب مرحوم اس کے سلسلے میں مجلس عزا کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کی ابتدا جناب شاہ صاحب حدیث قصہ سے کریں گے اور ان کے فوراً بعد سید امتیاز حسین شاہ ہمدانی جو کہ بالکل پہنچنے والے ہیں وہ پڑھیں گے، اور جس طرح پھر ترتیب میں ذاکرین آتے جائیں گے اور وہ اپنے نمبر پہ پڑھتے جائیں گے۔ بلند تر صلوات۔ صلوات بر محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ پھر بھی صلوات پڑھئے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اپنی زبانوں کو پھر بھی صلوات سے معطر کیجئے، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رویان جابر بن عبداللہ الانصاری عن فاطمہ الزہراء بنت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال سمعت فاطمة قال دخل علي برسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام يا أبا قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذ بالله يا أبا من الضعف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فغطني به فأتيت بالكساء اليماني فغطيت به وصرت أنظر إليه إذا وجهه يطلع لو كان البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة من بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني سمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني شمعت آية طيبة كان آية جد رسول الله فقلت من جدك وطاط الكساء وأقبل الحسن عليه السلام ناول الكساء قال السلام عليك يا جد السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك
فدخل معه تحت القصاص صلوات اللهم صل فما كانت إلا ذات من بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل قال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي يا قرة عيني سمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني شممت رائحة طيبة كرائحة جدي رسول الله فقلت نعم من جدك وأخاك تحت القصاص فدعا الحسين عليه السلام ناول القصاص قال السلام عليك يا جد السلام عليك يا أم اختار الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت القصاص قال الله عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت القصاص صلوات اللهم صل على محمد وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب فقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبو الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني شممت رائحة طيبة كرائحة أخي وابن أمي رسول الله فقلت نعم وما والدك تحت القصاص وأقبل علي عليه السلام ناول القصاص قال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصاص قال الله عليك السلام يا أخي يا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت القصاص صلوات اللهم صل على محمد ثم أتيتنا والقصاص قلت السلام عليك يا بطاء يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت القصاص قال الله عليك السلام يا بنتي ويا بزتي قد أذنت لك فدخلت تحت القصاص صلوات اللهم صل على محمد فلما تملنا جميعا تحت القصاص أخذ برسول الله بطرف القصاص أو ما بيد اليمنى إلى السماء قال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وخامتي واللهم لامي ودمهم دمي يعلمني ما يعلمهم يعظني ما يعظم أنا هرب لمن هربهم والسلم لمن سالمهم وعدو لمن داهم ومحب لمن أحبهم
إنه مني وأنا منه فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلوات اللهم صل على فقال الله عز وجل يا ملائكتي يا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدنية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال من جبريل يا رب ومن تحت الكساء؟ قال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وابوها وبالها وابنها. صلوات صلى الله. فقال جبريل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله إنه نعم قد أذنت لك. فهبط من جبريل قال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرأك السلام ويغسك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدنية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم قد أذن لي أن أدخل معكم فلتأذنوا لي يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليك السلام يا أمين وإلا إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكساء. صلوات. فقال لأبي الله قد عليكم يقول بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. صلوات اللهم صل على. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوس هذا تحت الكساء من فضل عند الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محفل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا من
نزلت عليهم الرحمة فكفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي عليه السلام بذنب ليفوزنا وفاز شيئتنا رب الكعبة. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم ثانيا يا علي والذي بعثني بلك نبيا وزباني بالرسالة نجيا ما ذكر خبر نازل في محفل مما في الأهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفي إمام من إلا وفرج الله ولا مغموما إلا وكشف الله همه ولا طالب حاجات إلا وكشف الله حاجته. قال علي عليه السلام بذنب ليفوزنا وسويدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة رب الكعبة. صلوات بر محمد ماشاءاللہ جی. حدیث قصاص سے مجلس پاک کی ابتدا ہو چکی ہے. اب آپ کے سامنے ذاکر اہل بیت چاچا سید امتیاز حسین شاہ ہمدانی فضائل آل محمد بیان فرمائیں گے اور ان کے فوراً بعد ذاکر سید مطیع الحسنین کاظمی صاحب خطاب فرمائیں گے. بلند تر صلوات. ایک اور پھر بھی صلوات پڑھو.